عندما كنت في المهد صبية استشعرت بريق النور في عينيك، آه كم كنت بهية. لاحت في الأفق دعوات وأدك سحقا لثوابت الجاهلية، فتسللت في عتمة الليل خلسة تجوبين البرية، تطاردك كلاب الصيد والغربان، لكنك كنت عن الصيد عصية. سيدتي مسرفة الحسن أنت أبدا في الحب سخية، تموتين في كل مرة في العشق ثم تبعثين حية، واليوم تنتصبين شامخة كعروس مجدلية، تحملين في يدك منارة المدينة، ترشدين السفن التائهة في ليالي الشتاء الحزينة. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.